السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله كاملين بخير. مرحبا بكم أحبابي وجيراني وصحابي واللي نعرفكم الكل، مرحبا بكم في قناة مطبخ سيرين. كما تشوفوا اليوم عملنا des verrines sucrées. المهم عنا l'arôme، تختاروا l'arôme اللي تحبوا عليه، والنوع البسكويت زاد كيف كيف تختاروا اللي تحبوا عليه. الحقيقة أنا نختار ستار على خاطر نحبه. بالنسبة لكريمة الخفق راهو نجمو نعوضوها بال crème chantilly، يعني تعملوا crème chantilly انا juste خاطر عندي الباكو هذاك في الدار. باهي، البسكوي هنا خذيناه ورحيناه، اللي يحب يرحي بالرحى، اللي يحب يحط في sachet ويقعد يكسر بيده ولا بالقلقال ولا، المهم الحلول الكل هنا عطيتها لكم. عندي الكاس هذاك يهز presque 200 مليلتر القياس نتاعو، donc انا باش ناخذ زوز كيسين من هاكوما، يعني ما يعادل نصف الباكو، خلينا نقولوا 500 مليلتر. خذيت ال 500 مليلتر. انا يعجبني هذاك Vanoise خاطر ناقص الحلاوه، ماهوش حلو برشا. وبالنسبة اللي عندهم السكري ينجموا يذوقوا، يعني ماهيش حاجة اكل حلوة للي انت تولي نخفقوها. وكما تشوفوا كما هكايا تبدا واقفة، يعني الكريم اللي قلنا نجموا نعوضوها بال crème chantilly. قسمت الكمية على ثلاثة. أنا باش نعمل ثلاثة ألوان، الأبيض واللي كيما ال rose وال pistache. تنجموا تعملوا ال bleu، تنجموا تعملوا ال fraise، تنجموا تعملوا الألوان الكل. حاجة واحدة أنا الحقيقة ننصحكم بها، تبعدوا على الألوان، يعني ما تحطوش ملون غذائي، de préférence نحطوا هذاك يزي فيه الف بركة، يعني juste هكاك l'arôme هذاك باش نعملوا ال goût ونغيروا شوية في اللون. نجموا راهو نعملوه أحمر بزايد وإلا على الموف بزايد، لكن أنا ما حاجتيش بالألوان هذيك، juste نحبها تقرب للطبيعية. هاكا حطيت ال quantité وبعد زدت شوية، قلت خليني تبدل لي يعني اللون باش يغمق شوية وال goût يولي قوي شوية، خاطر بالضوء راهو هي غامقة، ال couleur غامق أكثر من اللي تشوفوا فيه خاطر فيه الضوء. هكاك نحط des poches jetables، بعد نقصهم، والا تحبوا تحطوا فيهم ال douille ولا اللي تحبوا تعملوه. راهو نجموا بأبسط الإمكانيات وبأبسط الحاجات نعملوا حاجة احنا نحبوا عليها، نستمتعوا بها في ديارنا. والله صدقوني انا عملتها ما نحب ما نجمش الحاجة اللي نعملها ناكلها، يحب لي مثلا من النهار الثاني باش نجم ناكلها. en tout cas كل لون باش نحطو في ال poche ونعاون نحطو كيما تشوفوا فيه هكاكا. ومادام احنا واقفين هكايا نستناو في اللي باش يجي اللقطة اللي من بعد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي يبارك لكم وربي يفضلكم، ربي يشد لكم بصحة البدن. هذه من أحسن الدعوات اللي أنا نحبها ونحب خليني نقول نحب نتصدق بها عن الناس الكلمة هذيك، خاطر ما فماش خير من الصحة. حطينا اللون الابيض هذاك، تنجموا تحطوا فيه vanille والا تحطوا ولا تخليوه neutre كيما هكاكا، الحرية ليكم. هذوما الكيسان الصغيرين متاعنا هما حلاوتهم في الكيسان الصغيرين، نزينوهم هاكا انواع واشكال. ونحط البسكوي، نحط البسكوي متاعي هكاكا مغرفة ولا مغرفة ونص، انتي وشنو اللي تحب. نحطهم، راهو ماهوش obligé، juste انا باش نرتبهم في الكاس كهو. تنجم تحطهم وتهز الكاس شوية وتدقوا على الطبق تو تترتب الامور الكل. ومن بعد نزينو، راهي الزينة اختياري. انا عملت هكا شوية انواع متاع زينه، لكن الاختيار ليكم انتوما، والذوق بالطبيعة يختلف من شخص لشخص. انا عطيتكم juste الافكار، واكيد افكاركم احسن وخير. فما اللي يعملوا تقان، يعني كيما نقولوا طاق بسكوي وطاق كريم، طاق بسكوي وطاق كريم، وفما اللي يعملوا les trois couleurs تاع الكريم فوق بعضهم. يعني ما نعرفش انا، الاختيار ليكم. هاكا انا كيفاش عملت، وانتم اللي يحب يتبع مرحبا، واللي عنده افكار ما خير زادا كيف كيف ينجم يعملهم. وكحلي كحلي كحلي يا اختي، المقولة هذه تعجبني من وحدة جزيرية اسمها نوال، يا اختي عاملة في السوشيال ميديا محتلتها. المهم هكا الالوان كيفاش انا عملتهم. زاد الزينة راهي عشوائي، مانيش قاعدة نعمل في زينة هكا نوري فيكم، يعني في كل الحالات راكم تنجموا تعملوها. هاكا زاد هذيا بالشوكولاتة، اللي يحب يعمل الشوكولاتة، اللي يحب يحط الفاكهة، اللي يحب، كل واحد يعني الحرية ليكم. تنجموا تحطوا لوز مرحي وتزينوا. هذا اللي نجم ننصحكم به، وهذا اللي نجم نقوله لكم. رانا بأبسط الأشياء نجموا نعملوا حاجة نضويو بها وجوهنا. يا ربي يا عالي، شوفك الكيسين ومحليهم ومزينهم، الحقيقة الكيسين طلعوا طيارة. ونكمل نزين كيما نحب انا، والاختيار ليا انا، وبالطبيعة انت اللي باش تحط في كرشك زين كيما تحب، والذوق ذوقك. ولا إله إلا الله محمد رسول الله. يا رب سترك وعفوك يا ربي ورحمتك بينا. وهذه ال couche الثانية متاع الشوكولا. ونكملوا نزينوا كما نحبوا احنا. انا عملت هكايا شوية pistache، شوية باللي كتب من ربي، حتى تنجم تخليها راهو هكا، juste احنا هكا على فاس التصوير وكهو، اما تنجم تاكلها كما انت تحبها وباقل التكاليف كي باش تعملها لدارك وصغارك. اما بالطبيعة اذا كانش تعملها المناسبة ولا تعملها الفرح، هذاك obligé عليك باش تضخم فيها كل شيء. وهذوما الكيسين، هذيك الالوان في الاخر اللي قعدوا، حطيت 3 الالوان مع بعضهم وزينت بيهم كما تشوفوا فيهم، كل كيس والنوع الزينة اللي فيه، كل كيس وكيفاش انا اخترت له كيفاش باش يكون. وهذوما اللي عملتهم بالبسكوي، عملت كل الدبوزة الكبيرة، هي bon مش كبيرة برشا لكن صالحة. كما تشوفوا احبابي اصحابي، مرحبا بكم، نورتوني وشرفتوني وشكرا لكم على الدعم. ما بقالي كان باش نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله، والى اللقاء. دمتم بخير احبابي.